شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا bien. انا رايحة عندي شغالات هنا وعندي ال vol اليوم ان شاء الله 4:30، donc لازم ناكتيفي ناكتيفي ناكتيفي. انا حابة اشوف نماكيي باش منا نرفد باليزتي ونعاود نروح، ما نجيش نعاودش نولي نعاود ماكيي، نعاود نحب نروح بهاد la tenue، نديماري بهاد la tenue، الفاليزات راهم واجدين et tout، et نروح نكون واجدة كيما قلت لكم. قولوا لي نتوما واش كاين في ال programme تاعكم، واش راكم راح ديروا، واش ماكمش راح ديروا. ما كاينش، راح نديرو très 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 simple، حندير غير ال fond de teint، ricils، fard à joues، rouge à lèvres، هذا ما كان. كان ال fond de teint راني نستعملو en ce moment، parce que على بالي بلي راكم راح تسقسيوني عليه. راني نستعمل le meilleur fond de teint اللي هو fond de teint تاع ماريا بيوتي. البنات، ماريا بيوتي c'est un fond de teint اللي يخبي لك les imperfections، كيفاش يكوفري وفيه SPF، donc عند فيه تقدروا تقولوا la protection تاع الشمس. على بالكم باللي لازم ابدا، كيما قلت لكم، لازم ديروا يا اما écran total يا اما fond de teint فيه SPF باش يعني تحميو البشرة تاعكم. الله يعافينا. شوفوا، درت هاد ال côté وخليت لكم هاد ال côté، شوفوا كيفاش يكوفري très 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 bien. الحاجة المليحه اللي فيه c'est que يعطيك effet قطن، effet mat، ماشي هذيك مزيت. fond de teint يجيكم مزيت. و imagine le fond de teint ماريا البنات راهو يعطي لكم même l'hydratation، il fait l'hydratation، يدير l'hydratation. شوف هنايا شعري راهو يدير l'hydratation ويكوفري يكوفري يكوفري. شوفوا، تقول عاود نخدمو برك بال contouring وهنايا نكمل le côté الاخر. على بالكم vraiment هائل هائل هائل. شوفوا، وقطره يعني تقدروا تجوزوا. شوفوا، درت هنا في يدي، يعني درت جهة، دوك غير بهاد الجهة نعاود نمشي للجهة الاخرى. هايل. حاجة واحدة اخرى يا خويا، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، les produits تاع الجزائر راهم في تطور ملحوظ، الله يبارك. ولاد بلادي راهم يديروا des produits ما شاء الله ما شاء الله، dignes d'une marque internationale. شوفوا، دوك نزيد. هايل، فيه quatre teintes بنات، معناتها اللي بيضة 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 تلقى le teint تاعها، اللي سمرا تلقى le teint تاعها. et راح ان شاء الله يزيدو يخرجوا des teintes اخرين. voilà، دوك نزيدو نمشيوها. شوفوا، الله يبارك، شوفوا ودوك تشوفوا كيفاش يشد لي. ندير ال ricil، عباكم واش نقولها، la poudre دخلتها في ال bagage، donc راني حنقعد بلا la poudre وتشوفوا كيفاش وجهي ما يتزيدش. justement نوريكم كيفاش وجهي ما يتزيدش. même ال ricil دخلته في ال bagage، دوك نطلع شفرتيه à peine باش ما نخلعوش الناس. هذا نشوف هذا البنات. راني ناكل، نعمر كرشي ونطلع. علاش تهبليها كل يوم؟ لاباس الحمد لله. شنو قعدتي؟ كلاموني اللي غاروا مني، قالوا لي واش عجبك فيها. لاموني اللي غاروا مني، قالوا لي واش عجبك فيها. جاوبت اللي جهلوا فاني. كي تطلع في الطيارة تحس باللي الدنيا هذه ما كاين والو، ما كاين والو، كاين والو. والله غير 5 minutes كن فيكون، صح. وما تفتحش حاجة اللي ورانا لحقنا البشة. السخانة يا جماعة راهي 60 degrés. enfin لحقنا. انا يا جماعة سخانة. دوك نروح عند ماني. شوفوا لي الشمس شحال راهي شابة مورايا. راني في l'aéroport تاع بشار. ناس بشار، اين انتم؟ اين انتم؟ اين انتم؟ شكون يجي يديني؟ يجي يدينا راجل خالتي وخالتي. je suis contente، yes. ايوا كراكي حصلك ماما، يسلمك. كيف عدينا عدينا ماما؟ حجر حجر. توحشتك والله توحشتك. لي درتي مش قادرة تهضر خلاص. يويلي نستناك. توحشتك راكي، توحشتك وتوحشتك. كراكي كراكي، لاباس؟ دابت بالحمام. شتي بالشهر، شتي الطيارة كي تهود. هي قعدت يا ماما، والله قعدت سنيوه ليلى. جايين جايين صلاة على نبينا جايين. لمة خوتي، لمة حبابي، لمة ولادي، هذه هي اللمة. لمة ولادي، هذه هي اللمة. جماعة الخير، j'ai jamais goûté des glaces بنان كيما هادو. بزاف بزاف بنان بنان يا كامي، بزاف بنان. فيهم شغل goût تاع noix de coco، بزاف بنان. هو عندهم ايما كامي بالك تسخينة. جماعة الوسمو واش يقولوا الكونيطة 5000. كل يا الزوالي، vive بالشهر، vive بالشهر. الغالي كاع فيه هو الغالي كاع. الغالي كاع 5000. 7000. 7000. الغالي. يا وغادي نجي تكون هنا. merci beaucoup خالتو ليليان. ليليان، روحي روحي حلي. هيا bye bye. هو.